علينا تدري إيش الإشكال الأساسي حقنا حق الفساد. طرحه أحيانا يمكن يأخذ منحى مش كويس. حجم كبير من الفساد الآن موجود في اقتصادية الحرب. يعني لما أتكلم عن الموضوع هذا أتكلم عنه بحسرة. كيف نقيم دولة خالية من هذا الفساد؟ وأنا أقول ما هو أبعد من كلمة الفساد البسيط، وهو الفساد المركب أو الفساد الخاطف للدولة. الفساد الكبير أو اللي هو الاستئثار بالدولة أو تملك الدولة. انتشار الفساد يعتبر عامل مهم يكبل المجتمع ويدعو إلى انتشار مزيد من الفوضى في كل مناحي الحياة. أحد الأسباب الرئيسية لتعطيل كثير من المانحين هو الفساد. استيعاب تعهدات المانحين هي واحدة من أبرز التحديات التي واجهت الحكومات اليمنية المتعاقبة. كانت تأتينا قروض مساعدات، وفي الأخير ترحل هذه القروض والمساعدات دون القدرة على استيعابها. إلى الآن لا يوجد جهة معنية في الوقت الراهن تقوم مقام الهيئة الوطنية العليا لمكافحة الفساد. ليس لدينا أجهزة رقابية محترفة تستطيع أن تقوم بهذا الدور. جهود مكافحة الفساد يمكن أن يكون لها قيمة ومعنى إذا اتخذت 3 اتجاهات أساسية، وهي أصلاً في السياسات والاستراتيجيات وفي مناهج مكافحة الفساد. الاتجاه الأول وهو أن نحاول أن نمنع وقوع الفساد في ذاته، وهي في العادة تحصل المجتمع. والاتجاه الثاني هو أن يكون هناك نوع من الملاحقة القضائية لمن يقوم بارتكاب الفساد. الاتجاه الثالث وهو أن نرفع مستوى وعي الناس وأن نعلمهم بأهمية مكافحة الفساد بأشكاله المختلفة. إذن هذه هي الثلاثة الاتجاهات الأساسية متكاملة ومتضافرة، ولكن ليس لها أي وجود في الوقت الراهن، وهي في العادة تغيب في أوقات الحروب، لأنه من الصعوبة بمكان أن يتم تطبيق هذه الثلاثة الاتجاهات في إطار الحروب. ما الذي يجب فعله الآن؟ أنه على الأقل نحاول قدر الإمكان أن ننشط الأجهزة الرقابية. من الطبيعي أن سيكون هناك محاولات لعمل شبكات ولوبيات في هذه المناطق. التنبه مبكرا لعدم حصول تكرار هذه المشكلة، لأنها ستكون أكثر كلفة. إيرادات المتاحة أصلا محدودة، ومن الضرورة بمكان أن يكون هناك نوع من الرقابة الفعلية الحقيقية كي نستطيع أن نتحكم في الموارد المتاحة المحدودة بطبيعتها. أي تفاهم في المستقبل لا يجب أن يتيح الفرصة لبزوغ مثل هذه القوى المهيمنة، إن كانت قوى فساد أو قوى قبلية أو قوى عسكرية أو قوى خاطفة للدولة اليمنية. تمركز السلطة في موقع واحد يؤدي إلى مثل هذا الخطف. إذا توفرت الإرادة السياسية يبقى كل الإجراءات الأخرى تبقى مسألة فردية نستطيع أن نعالجها.